سيداتي وسادتي وصباحكم، مرحبا بكم في مطار دبي الدولي. حل توقيت محلي هنا يشير الساعة 5:40 صباحا. نصحى خارجية 33 درجة مئوية. لراحتكم وسلامتكم جل البقاء جالسين في مقاعدكم. ينتهي الطاولة نهائيا تصبح شرطة تحت المقاعد. سيداتي وسادتي، نود أن نشكركم لسفركم مع طيران الإمارات، كما أن تكونوا قد استمتعتم برحلتكم. آمين أن يكون في خدمتكم مذاق في المستقبل. شكرا وطبعا صباحكم.